ومن يرغب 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 عن ملة إبراهيم إبراهيم إلا من سفه سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت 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 لرب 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 العالمين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى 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 بها إبراهيم بنيه ويعقوب